ماستر ماستر كاسيت. واترك لك مشوار. بتعرفوا قديش وصلت هذه يا شباب حلحول؟ في حدا بيعرف هاي في خلال اسبوع مع شباب حلحول وقلت الاخوة والنشامه والطيب لحد اليوم على الفيسبوك طرطيش مني ومنه وصلت 5,200,000 اليوم. اليوم بدنا مع شباب حلحول توصل اكثر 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 عند حمود ابو رميشان. واترك لك مشوار. قالوا عبود انقتل، عبود عبود يطرقوا لك، قال بدهم 30,000. وقع عبود، وقع عبود. قالوا بدهم 30,000 دولار. قلت والله ما بعرفوا عبود، وينه عبود؟ هي عبود. ولقينا عبود اخر شيء. عبود والله ما بعرفه، ما بعرف عبود. مالكم شباب؟ اسمع شو بتسوي انتم؟ بدي انط 3 متر، بدي انط 3 متر. ابعد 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 ابعد، بدي انتحر، بدي انتحر انا خلص، خلص الحياة مع ابو نزار والشباب، بديش الحياة هاي. بس تمسكني، اوعى تمسكني. روماني دقت ساعة العمل، صيحوا هي، صيحوا هي. لقيتك جانب الحدودي، طر طر طر. الليلي عبود معانا الكريشي وصوينا، طر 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 طر. الليلي زي الصواريخي سبعاوي عمره ما يطيح. وشال والله السبعاوي بطحش. يا اخي هذا موجود السبعاوي.